من رياض الجنة. نعم. ثم بعد الصلاة يزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الخطوة الثانية بعد الصلاة ركعتين في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم يذهب لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هل يمكن زيارته الآن لكل أحد؟ غير ممكنة. نعم. ابن القيم ماذا يقول؟ استجاب الله دعاء نبيه فأحاطه بثلاثة جدران، جاء من جاء بعده وربعه الغربة. يعني زيارة القبر أو مشاهدته غير ممكنة إلا لخواص الخواص، يعني إذا فتحت، وهذا أمر شاق. نعم. لكن يكفي أن يسلم عليه. نعم. ما من أحد